أهلا وسهلا فيكم ببرنامج المسامح كريم. القصة اللي معنا اليوم الآن هي من المغرب، قصة خلاف بين صديقين، السبب هو فتاة. مثل دائما الشباب بيتخانقوا على فتاة. رح نعرف كل تفاصيل القصة، ولكن قبل نستقبل صاحب المبادرة عادل فهيم. اهلا عادل، كيفك حبيبي؟ كيف احوالك؟ تفضل تفضل عادل. على قبول الدعم. اخبارك يا عادل؟ الحمد لله يا عمي والله بنشكركم. نحن اهل المغرب دائما عندكم ثقه بهالبرنامج وبتجونا من المغرب، حبايبنا والله. انا محظوظ اني بينكم الحمد الله لله. يخليك. عندي امل في الله وفيكم ان شاء الله. والله يا عادل انت شاب حبوب وطيب وكذا، ما كان لازم يصير الخلاف بينك وبين صديقك حمزه. الدنيا ومشاكلها. الخلاف كان على فتاة. حمزه كان خاطب فتاة، ولما وعادل هو صديق عمره يعني. لما عرف عادل انه خطب هذه الفتاة، هو كان سامع عنها كلام وسامع انه مش يعني، زعل من صديقه وتخانق هو وياه وتشاجر هو وياه. المهم انه مرة شاف هذه الفتاة ماشي مع واحد تاني غير صديقه. عادل شاف الفتاة الخطيبة ماشي مع غير خطيبها، بقى راح تشاجر معها وقال لها كيف تمشي وانت خطيبة صديقي واخويا. واذ وصل حمزة وشافه هو مع الفتاة، وكانوا ناس قايلين له انه خطيبتك عم تخرج مع حدا تاني. بقى شك بعادل وصار في شجار بين بعضهم، وقع الخلاف، والخلاف صار عمره 2 سنين. اليوم اجى عادل الى استوديو بده يحاول يرجع صداقته مع صديقه بعد ما كان صديقه ترك خطيبته. طبعا حمزة ترك خطيبته بعد هذا الحادث، بقى شايف حاله انه مذنب وشايف حاله انه تسبب بهالخلاف، ولكن كان هو باعتقاده لمصلحة حمزة، مش هيك؟ اكيد لمصلحة حمزة. انت كنت ملاقي انه هذه الفتاة لا تناسب حمزة. انا كنت اتمنى لي يكون مع احسن مرة في الدنيا. نعم. ما نبغيش لي. خبرني شوي، يعني انتم علاقتكم بدأت من انتم وصغار؟ الحمد لله، واخا بيناتنا فرق السن كبير في العمر. انا اكبر منه ب 11 عام. نعم. 11 سنة. حمزة ماشي صديقي، خويا ولدي. نعم. كنبغي نلقى الخبره ديالي وتجاربي والمآسي اللي دازوا عليا والحاجات الزوينه اللي دازوا عليا يتعلمها ويعرفها. اول مره في حياته بغيتها تكون مناسبه. نعم. وحنينه ورومانسيه وفيها الحوايج الزوينه اللي يخليه هو مرتاح معها وتكون حياته زوينه. نعم. بحكم انا تجاربي اللي فاتت فشلت 3 المرات ما كنتش مع المراه المناسبه وما اختاريتش مزيان وما بغيتش حمزه يطرى ليه داك الشيء اللي طرى ليه. نعم. فاذا وجدت انتم انه هاي الفتاه غير مناسبه لحمزه. اكيد وحتتعبوا مش منيح. كنشوفها مع بزاف شبان وماشي نعم. منضبطه. طيب شو اللي حصل لما وصل حمزه وشافك انت وياها؟ ايه اللي حصل؟ حمزه تقلق. انا شفت اول مره كنشوف ملامح ديال حمزه، ماشي هو حمزه اللي خويا اللي ولدي اللي صاحبي اللي طرف مني. حمزه تقلق لدرجه كنبغي ندوي معاه كيدفعني كيخلينيش نفهمو. انا تقلقت على البنت، شديتها قلت لها قولي كل شيء الحقيقه، قوليها. ما حتى هي ما ساعدتنيش، ما عطاتنيش فرصه ان نتبادل الحقيقه. هي اتهمتك وقت؟ اتهمتني قدام حمزه ما كنعرف حتى شي ولد في علاقه معك؟ ما كنعرف حتى شي ولد اخر. انا كنعرفك انت. انا جيت لهنايا طلب مني انا زعما. حمزه ما عطانيش فرصه لدرجه انه ضربني. طيب ماشي مشكل، غير المهم بعد ما وقع الخلاف عادل هل حاولت تتصل معه؟ اكيد بزاف المرات. هو رافض؟ العمل ما بقاش كيمشي ليه. هو رافض؟ رافض. كنصيفط لي اصدقاء ما كيقابلهمش، كنمشي عنده للدار ما كيفتحش لي الباب. نعم. يا سيدي يعني اشكرك على ثقتك وان شاء الله خير. يعني وانت واضح انه عقلك كبير وانت اكبر منه بالسن. وجهنا له الدعوه لحمزه. الحمد لله. خلينا نشوف اذا كان قبلها ولا لا. يا ربي. تفضل. يا ربي. اهلا استاذ جورج، احنا الان كتواجدوا بمدينه الدار البيضاء وغنمشيو باش غنقلبوا على السيد حمزه حميني باش نسلموه الدعوه ديالو. اجيو معايا نشوفوا واش كاين. استاذ جورج، احنا دابا مبقى لينا والو باش نوصلوا للبيت ديال حمزه حميني باش نسلموه الدعوه ديالو. اجيو معايا نشوفوا واش كاين.
السلام عليكم. اهلا. السي حمزه حميني. وي 28 سنه. وي. والام ديالك سميتها فاطمه. السي حمزه طلبنا لك واحد الدعوه، هي من طرف الاستاذ جورج القرداحي باش تحضر البرنامج ديالو الجديد. علاش كيبغي هي البرنامج؟ مفاجاه حتى تمشي سمو غتعرف ان شاء ما الله. يمكنش تقولي لي لا ما يمكنش حتى تمشي ان شاء الله. مفاجاه. نفتح الدعوه ومن بعد نشوف. ان شاء الله ما سيدي، كيديرش صافي قابل الدعوه ديالو. إن شاء الله. ان شاء الله. ميرسي. معنا بهالحالة عادل وحمزة. عادل صديقه لحمزة، صديقان افترقا بسبب فتاة، خلاف مش لأنه اختلفوا على الفتاة ولكن صار في سوء تفاهم بين بعض. حمزة كان خاطب فتاة مش عاجبته لعادل اللي هو صديقه وأكبر منه سنا وبيعامله كأبوه بقى، إلى أن حصل شيء أنه عادل شاف هذه الفتاة مع شاب آخر، اجى عم بيعاتبها ووصل حمزة فكر انه هذه الفتاة مع صديقه عادل، وقع شجار وصار في خلاف وإلهم سنتين ما عادوا شافوا بعض. ان شاء الله نحن يعني عم بيحاول عادل انه يرجع صداقته لحمزة مثل ما كانت بالماضي، ان شاء الله نتوفق بذلك. بنعرف انه حمزة ناطر بالخارج في الغرفة المعزولة. بقى هلا فيكم تفرجوا عن عادل، خليه يتفضل. اهلا بحمزه. اهلا يا حبيبي، ازيك؟ كيف احوالك؟ الحمد لله. تفضل تفضل تفضل. اهلا بحمزه. الحمد لله. كنت حاطط نظارات لما شفناك عم تسلمك الرساله. شلتهم؟ شلتهم على التلفزيون احلى. اهلا يا حبيبي اهلا وسهلا فيك. شكرا حمزه على مجيئك. الحمد لله. ان شاء الله السفر من المغرب كان جيد وما تعذب. اهلا وميت اهلا الحمد فيك. لله. شو بتشتغل حضرتك؟ شو عم تعمل؟ انا بشتغل الان تاجر مع اخي، نعم. ولكن من مهنه مصور تلفزيون. مصور؟ ايوه. عندك موهبه هيك، بتحب التصوير، فيها فن هيدي. كل حاجه. تزوجت؟ لا كانت واحد تجربه، ولكن لحد الان تزوجت يعني؟ لا ما تزوجت. ما تزوجت. عاد تجربه ولكن ما تجربه يعني خطوبه فاشلة. خطوبه فاشله. فاشله. ايه اهلا وسهلا فيك. اهلا وسهلا فيك يا حمزه. لكن الان حمزه الحمد لله. هذا البرنامج اسمه المسامح كريم. انا وسيط خير. حدا بيطلب مني انه ادعو شخص ثالث يعني مثل حضرتك، بقى ادعوه الى استوديو ما بيعرف مين داعي. بتصور الان انت ترغب انه تشوف من دعاك. بطبيعه الحال. طبيعه الحال. شكون هذا؟ يلا طلع بالشاشه. صاحبي هذا. لا حمزه بعده صاحبك. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. اقعد. لا حول ولا عادل انت بتضل جالس. حمزه اقعد. لا الشاب عليه تلهنا، ما فهمتش انا. اسمع حمزه اقعد. لا، انا لا. بدي احكي، خلوني احكي، انا بدي احكي من الاول. حمزه اقعد. قال لك عادل الله انت يرحم باك اللي مع غير السكوت، الله يرحم لك الوالدين، ما بقيتش كنحمل صوتك ما عندي ما ندير ضرب بيه. 5000 لا كره صاحبي الله يرحم الوالدين، غير السكوت باش خليني جالس. لانك انت اسكت جاي يا حمزه. حطمتيني انت حطمتيني. انت اللي حطمتيني انت وضحاب انت. شي انت وضحاب. حاشا واش شكون ولد الناس انت؟ حاشا خويا حمزه. سير قلب عليها، سير عندها حمزه سير عندها. لا شي انا جيت هنا باش نقلب عليك انت. جيت تشوهني، جيت تفضحني. جيت والله عندك تحت انت. بالك بالله. جيت عندك انت، شوف شحال جيت يا حمزه. حمزة. لا ما جيتي ما والو، انت يا واحد بنادم، انت الشيطان كدير واحد قيناع. اسمعني حرام عليك يا حمزه. العشره كلها حيدتيها خويا، اسمح لي، ربي كبير يا حمزه، اسمعني. عرفنا ربي حمزة. كبير ولكن انت ماشي بنادم. انت اعطيني فرصه خويا. واحد حرام. حمزه اقعد حبيبي، اقعد شوي عادل. بدي اقول لك شيء. هذا ما بقيتش بعرف هبطوا هاد الشاشه. طلع فيه. هبطوا هاد الشاشه. هبطوا الشاشه. حمزه روق شويه. روق حبيبي، روق. نحن والله ما بدنا نزعجك، انا عارفك انك جيت مش عارف مين دعاك. عادل مش لازم تحكي بقى. هذا هو اللي دعاني، ولكن علاش غادي يدعيني هو؟ خلي. سير سولو هو اش دار فيا. ماشي انا. علاش معيط ليا؟ هو اللي دار فيا، هو اللي حطمني. مشى واش يمشي يضربني ورا ظهري، يمشي عند مرتي حضرته الخطوبه. لا خليني نتكلم، انت جبتيني باش نتكلم وخليني اتكلم. الله يرحم باك، الله يرحم باك، خليني نتكلم. هذا واحد الانسان دخلته لدارنا، كنعرفوا دابا مده ديال 6 سنين. نعم.
هذا علمني انه راه ما كاينش صداقه، ما كاينش صداقه نهائيا. وياك يكذب عليك شي واحد، وياك يكذب عليكم شي واحد، راه ما كاينش صداقه، راه كاينين خائنين. هذا واحد انسان خائن. هذا اشنو دار؟ انا جبته معايا دخلته لدارنا، هذا ميتين ليه باه امه، وانا دخلته لدارنا وباش هذه ودرته صاحبي، واخا كان فرق السن بيني وبينه كثير، بيني وبينه 11 سنه 11 سنة. ولكن انا جبته معايا وقربته من دارنا، ولات داري هي دارو، باه هو باه وامي هي. ولكن من بعد انا جبته تعرفت على واحد الانسانه، واحد بنت الحرام حتى هي، لان ولد الحرام كيقلب على بنت الحرام. بنت الحرام كيقول لك بلا ولد الحرام كيقلب على بنت الحرام بحاله. هذا جبته معايا للخطوبه زعما على اساس راه خويا الكبير، على اساس خويا الكبير جبته معايا. هذه عرفته على السيده، جينا تبارك الله اهلا وسهلا. هذه دازت شهر تم بعدا انا في هذاك الشهر كله تليفونات بيجوني تليفون ما فيش ارقام، ويقولوا لي زوجتك مع واحد، زوجتك مع واحد، خطيبتك مع واحد. انا بغير لكن مش ما عملتش حاجه. واثق فيها كنت؟ لا ما كنتش واثق، لكن بقول يعني راه كاينين حساد، كاينين هذا. صحيح. جاني واحد، انا كنت شغال واحد دار خدام، انا وياه كنت كنخدم انا وياه في شركه وحده. تعرفت عليه انا عن طريق الشركه اللي كنا كنقلوا البضائع في المغرب كامل. عيط لي واحد قال لي راه خطيبتك راه مع الصديق ديالك الحميم، خوك راه معاك. انا جيت مع رحت على المكان. ما عقلتش، جيت خليت الخدمه وخليت كل شيء. علاش؟ لانه عرفته هو ذاك النهار كان اجازه، يعني روبو اوف ما خدامش. جيت عنده، جيت كنجري، عطاوني القهوه، عطاني هذيك باش تاكدت، عطاوني المقهى فين وكل شيء فين وفين قاعدين. نعم. لحد الان ما عرفتش انا شكون اللي عيط لي. هذا ولد الناس، هذا باغي لي الخير، هذا اللي يتصل بيا ولد الناس، بغى لي الخير، بغاني نعرف هذا على حقيقته وهذيك على حقيقتها. طيب هلا حكيت، تسمح لي احكي انا؟ تسمح لي احكي؟ هلا في موضوع ثاني صار في سوء تفاهم. خليني اقرا لك الكتاب، بعت لك مكتوب، خليني اقرا لك اياه. اسمعني شوي حمزه، اسمعني حبيبي، انت منفعل ومعك حق تنفعل، واذا كان مزبوط هالشيء حصل بيكون خطا كبير وبيكون خيانه. بس هو بيقول لك صديقي العزيز الغالي حمزه، احيانا نخاف من قول الحقيقه ونتجنبها حتى لا نجرح بها اشخاصا نحبهم. ايه، وهذا ما جرى يا صديقي واخي، فانا خفت من ان اقول لك الحقيقه التي أعرفها خوفا عليك، وكان هذا خطئي، لكني كنت أظن أن الحقيقة التي أعرفها قد تغيرت، أو هكذا تمنيت. أعرف كم كنت مجروحا ومصدوما، لكن صدقني أنا أيضا جرحت حين صدقت أنت أني قد أخونك. هو انجرح أنك صدقته أنت، أنه صدقت الناس أنه هو خانك. اسمع لكني ألتمس، اسمع لكني ألتمس لك العذر، لأني أعرف أنك كنت في وضع لا تحسد عليه. منذ افترقنا يا صديقي وأنا أفتقدك بشدة، يعني مشتاق لك بشدة، وأرغب في استعادة أيامنا وجلساتنا. واليوم وأمام الناس جميعا، اسمع حمزة، اليوم أمام الناس جميعا أطلب منك أن تتذكر صديقك ورفيقك الذي تحبه ويحبك، وأن تدرك أن أمامنا الكثير لنعيشه معا، وكل ما أرجوه منك أن نسامح بعضنا على مكان، وأن تسامحني، والمسامح كريم. هلأ خليني أخبرك الخبرية قبل ما هو يحكي، لأنه أنتم مش عم تعرفوا تتفاهموا مع بعض. أنا بقول لك، أنا سمعت كلامه، هو قال لي انه هو ما كانش في ولا علاقه مع البنت ابدا، انما هو كان راح، هو كان زواني، هو ما كتعرفوا كله قال اخويا هذا السيد زهواني، هذا السيد كاع البنات كيبغي يديهم، ويجي حتى عندي انا خوه يجي يضربني من ظهري، مش البنت بتاعك، ويمشي كاع البنات، هو كيمشي كاع البنات. هذا السيد انا كنعرفه عنده مع البنات، يعني البنات كلهم كيبغيهم، وعنده واحد الملكه كاع البنات كيحبوه. خليني احكي انا حبيبي، بس خليني احكي، اسمح لي انت بتريد عادل تسمع شوي اذا بتريد. أوكي. ما تحكي ابدا. واذا بتحكي بتطلع من الاستوديو خلص. حمزه هذا راه خاصو يطلع من الاستوديو، هذا راه خاصو يمشي بحالاته، وانا ما بغيتش نبقى. اسمع شوي، خليني اقول لك شيء. القصه وما فيها كما قالوا لي، كان ماشي الاخ، ما كانش ولا كان باله بصديقتك، بس شافها مع واحد تاني، اجت شاجر. اسمع، ما انت يا اخي روق شوي، انت وصلت
كان متشاجر معاها، تخانق معاها. انا إنه لقيتهم قاعدين بتقول لي قاعدين بيتشاجر معاها. هو قال كده، هو جالس بيضحك هو وياها. بيكذب علي. هذا راه كذاب. افتحوا لي، افتحوا لي، هذا كذاب. افتحوا لي. انت هذا غادي تعرفوا. اسمع والله اذا كذاب راه كنعرفوا خلص. 6 أنا سنين، معك. ترى وقيلا عرفتي 5 دقائق. انا معك. اقعد شوي، اقعد شوي، انا معك. خليني احكي معه بس. اسمح لي انا احكي معه. اسمع يا عادل، انت كيف بتقول انه لما وصل حمزه كنت انت تشاجرت مع البنت لانه كانت مع واحد تاني؟ كيف؟ بيقول لك قاعد تضحك معاها بالقهوه. انا كنضحك معاه، غير هو اللي تصور انا كنضحك. واش انا بركه حميميه باش غادي ندير ندوي معاها؟ بس ما كنعرفهاش، انا جديتها باش ندوي معاها ونقول لها شنو كاين. بس كنتوا قاعدين بالمقهى. لا كنت تسولي ولد الناس. الا بان لك نيت شي واحد ولا كتكذب دابا، انت كتكذب كتالف قصص. انت كذب عليك، اسمعني. انت كذاب. ديك الساعه عيط لي قول لي كيما داير فرصه، عيط لي قول لي باش نعرف نعيط لك تجي انت ونوضح لك كل شيء يا حمزه. وعلى ما تعرفش تعيط لي انت نعيط لك كذاب يا انت. حمزه. كنت غادي نعيط لك يا حمزه وتوضح لك علاش ما كل عيطتيش شيء. ليا؟ كنت غنوضح لك كل شيء ونقول لك الكذوب اللي قالت لي هي بان تلاقات كانت مع داك خاينه غير باش تفاري مع العلاقه اللي كانت عندهم القديمه وتبدا معك صفحه جديده. وحق الله يا حمزه، هذيك حتى هي بنت الحرام. شو انا هذيك انا كنقول لها هذيك بنت الحرام. انا صافي انا خديت عقده من الدريات وحتى من الصحاب. انا هذيك ما عمرها تقول لي وانا راه كشيني. بدلت الخدمه على قبلك، بدلت الخدمه على قبلك، بدلت المدينه كلها على قبلك، بدلت التليفون كله، حيدت التليفون باش ما تبقاش تتصل بيا. ياك جيتي عند با اش قال لك؟ اش قال لك با ملي جيتي خاف عليك اخويا لا ملي جيتي عند با بابا خليني ندوي دابا ولا نمشي في حالاتي. خليني ندوي غير اللحظه وخليني نتفرقع عيب الله. واش انت عندك الدار ونشرح لك كل شيء يا حمزه. جلع عليك اخويا، ياك جلع عليك. اسمعني اسمعني كنتي كتعمل سيدي حمزه. اسمعوا شوي يا حمزه، اسمعوا حبيبي. اقعد بليز، اقعد. دابا هو فين جالس يا اخي؟ لا اقعد شوي بليز، اقعد شوي. حمزه اقعد حبيبي، خليه يحكي لك. اسمعوا شوي يا عادل، احكي له بهدوء تنفهم عليكم. احكي حمزه اخويا، اسمعني الله يرحم بها الوالدين. وحق الطعام اللي مشاركين اخويا حمزه. انت ما كتعرفش الطعام. انا دخلت اسمعني يا حمزه واسمعني. اسمع، اعطيني فرصه. سمعتك انا اخويا حمزه، اسمعني انت. عافا اخويا الله يخليك ليا. حمزه راه انت غلا من عندي من هذا الشيء كله يا حمزه. انت ما نبغيش نفقدك يا حمزه. اسمعني خص الحقيقه تبان. اسمع واش انايا انا عمرني كنت كندير شي مخدرات ولا كنشرب ولا شي حاجه. انت سبابي هذا العام وليت كندير كل شيء. واسمح لي الله ينجيك ليا. لا حيت انت اللي درتي لي لا تنجيني. واش انت مراه؟ شي انت مراه ماشي راجل. انت شي صداقتنا افضل من هي ومني انا ومن الدنيا كلها. والله خويا حمزه، والله خويا حمزه ما عمري نسيت شي حاجه اللي كانت بيني وبينك زوينه. ناكلوا بجوج، نخدموا بجوج، نسافروا بجوج، كل حاجه زوينه كنا نديروها بجوج يا حمزه. حمزه راه انت بحال ولدي، راه طرف مني اخويا حمزه. وذاك الفريق السن ماشي كنستغلو انا. زعما انت ما عندكش تجربه وانا عندي تجربه. حاشا اخويا حمزه، عطى الله التجارب وعطى الله البنات. حاجه اخويا انا نموت على قبلك اخويا حمزه، نموت. نسيتي شحال علاش كنت عزيز عليك بزاف، حيت ما عمري كبرت فيك اخويا حمزه شي حاجه. كنت واضح معاك بحال الكتاب، كل نهار نعاودك شنو كان شنو طرا ماضيه مستقبل. كنبغيك يا حمزه وكنحترم فيك المشاعر الزوينه وعارفك كتسنى بنت الناس باش تبدا انت حياتك ورومانسي وكتبغي الخير للناس وليا وكل شيء. ما تجيش تقول لي واش هذا هو صاحبك. حمزه اسمعني انا اسمع واحد الكلمه اخويا حمزه. خويا حمزه اسمع واحد. اي بنت كتكون عندها تجارب وكتكون انا قلت يا ربي يكون هذوك التجارب جزء من الماضي ديالها. وانت دابا يلاه قلتي قدام الناس راه ما تصلحش لك وانت عارفه ما تصلحش لي وما تجيش تقول لي ياك انا اخوك وانا حمزه ولا تبدلت اخويا راه حرام ثاني نحرم على رزقها. الا تبدلت اي امراه عندها ماضي حمزه. قلت انا غادي تبدل معاك ولكن راه تصدمت ملي شفتها مع واحد اخر حمزه. سولها هذيك. لا جيب انت شوف حمزه عندك تكون جايه معاك حتى هي هنايا مع الدوره. لا حمزه ما كنعرفهاش وما يشرفنيش نعرفها. نمشي انا ما باغي نشوف. انا هي مازال هو على راسي لانه دوزت معاه 6 سنين نقدر نجلس معاه. اما هي بالحرام الا كانت هنا والله نمشي. مش هنا يا حمزه. اقعد حبيبي، اقعد يا حمزه. والله انكم اثنينكم طيبين، اثنينكم شباب طيبين والله. عم بسمعكم. اسمع يا عادل اسمع. خلص عم بسمعكم انا واثنينكم كلامكم حلو. انت طيب وادمي وانسان خلوق وعندك قلب. ولكن كان الواحد كيستغلها الله سبحانه وتعالى وحق الله سبحانه وتعالى. عم يقسم يا زلمه. انت ضربتي؟ حمزه
هرباتو ورجعت عندي قالت لي اسمع قالت لي كنت كنعرفو قبل من حمزه ودابا جيت عندو علاش باش انا ملي جيت نشوفو. ضربتك وما قلتي لي ولاش؟ قلت لك نقول لك ما عطيتينيش فرصه، عرفتي كنتي متعصب بزاف. اول مره شفت وجهك ما عرفتكش يا حمزه، اول مره تسيفتي عليا في وجهك. سمع حمزه كل شيء، خلص روق، خلص روق. هلا حمزه سمعتيني خويا؟ سمع وفهم وعرف الحقيقه. الحمد لله الحمد لله يا وهلأ ربي، أنا- الحمد لله. حمزه في هالستار بينك وبين عادل، وهذا الستار بيلغي كل هالسنتين اللي انتوا تزعلتوا بزاف يا فيها، حمزه. وبيلغي الماضي وبترجعوا اصدقاء عن جديد. وانا بقول سنه خويا الصغير سنه من 2000 شهر 1 2014 2014 سنه سوري انا قلت شهر سنتين. واحد. سنه طيب يا سيدي، يعني سنه ما بدنا نطول اكثر من هيك. ولكن 6 سنين اللي شفنا فيها قبل شفنا فيها اكثر من 30 عام. والله انا بالضبط. كنا رجاش 24 ساعه على 24. فيكم ترجعوها يا حمزه، فيكم ترجعوها يا حمزه. كنفتخر بكل لا ثانيه. والله ليه؟ العظيم اللي كنت كنتفكر هو كان قلبي. ليك كل انسان بهالحياه بحاجه لصديق، وصديق يكون صادق وامين. انا برايي انه صادق هذا الانسان، عم بيحكي الكلام الصح. و بدك شو بدك تقول له؟ طلب قول منك له السماح. حاجه واحده حتسامحه؟ والله خويا وشوف اسمعني يا بعد خويا نقول له حاجه واحده. قل له هذاك السيد تقلب لي عليه باش نتاكد. ندير أي هذه حاجة. هذه ندير أي هي حاجة الوحيده باش حنورجع تبرهن لك. لي هذاك السيد اللي قلتي واخا كان خويا. جالس معاها. خويا. انت دابا راه تقدر تكون عطي- باقي كتعرفها ولا كتشوفها، لا ابدا خويا حمزه. تمشي تضغط عليها قول لها تقول لك هذاك السيد شكون، غير بالتي هي احسن أعطيني باش فرصة، أنا نتاكد غنجيب لك لكي الحقيقة يطمئن حمزة. قلبي يا اخي. برافو عليك. وهلا هو مستعد. اعطيني فرصه خويا، انا نوريك الحقيقه ان شاء الله. غنقلب عليها، غندير المستحيل باش خلص. نجيب لك الحقيقه. خلص. غير اعطيني فرصه، دوي معايا وحل لي شويه. ما قدرتيش تحل الباب، حل انا فيدا. يلا بان لي بطيس الامل. عافا خويا، عافا شو بدك خويا. احسن من هيك؟ اعطيني فرصه. والله هذا شي صديق ما ما تضيعه رجعتيش بقى ليا يا والله حمزة. تنتحر. وحق الله خويا، رجع صاحبي، رجع خويا، رجع ولدي، رجع ديالي يا خويا صاحبي. طيب عافا خويا. خلص يا عادل، عود خلص. حمزه فرصه خويا. كل المسألة عندك، واقفة القصة على كلمة. إذا قلت المسامح كريم نفتح لك هالستار، وبتحضنه وبيحضنك لعادل. حمزه خويا، حمزه خويا، اعطيني فرصه خويا، اعطيني فرصه. غتعرف عادل غيرجع لك، وحمزه غيرجع لعادل، وغترجع الصحبه كما كانت والاخوه. شو خليك قاعد. مسامح كريم، قول المسامح كريم، قول على العالي. شكرا. لحظة، يلا افتح. قوم يلا، قوموا وقفوا خلص. شكرا يا حبيبي، شكرا يا حبيبي. تعالوا على الوسط يا اخي. والله الاخوه مش هيك، الاخوه مش هيك. خلاص اوكي، مش معقول. طيب اسمعوا شوي، خلص اتركوا. بعده متفاجئ. روح حمزه، بدك مي؟ هلا بنشرب مي. يلا حمزه، مبروك. انت واضح انك شاب قلبك طيب، وهذا كمان قلبه طيب واجا وحرام وواسع. فنعم الصديق، هنيئا لما بيكون في صداقه هيك. يلا تفضلوا كملوا برا. يلا انا بعد ما شفت صداقه هيك، يعني عن جد، يعني اكثر من اخوه عن جد. والله الناس عم تبكي. ايه شو بكون عم تبكوا؟ لا، انتهت على سلامه وعلى خير الحمد لله، ونعم الاصدقاء. الله يوفقهم على كل حال.
مع قصص جديدة ومع المسامح كريم. شكرا.